إخواني أخواتي السلام عليكم. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو واحد الكايت شارج لو ترانسفير دي بيس. عندنا هاد الكايت شارج الغاية منو هو ترانسفير دي بيس. دونك عندنا واحد طابي أغيف دي بيس، هاد الطابي هادي كتجيب لنا لي بيس. دونك هنا نديرو لي زيسي غادي نشوفو. دونك عندنا هاد الطابي هادي كتجيب لنا لا بيس، وهاد طابي ايفاكياسيون دي بيس. دونك هاد الطابي هي اللي كتيفاكيي لنا لي بيس. دونك هذا هو السيكل ديالنا، ابوي البوطون بوسوار. دونك كيما كتشوفو معنا، دونك اون فوا كديتيكتي الاس ان، دونك هاد الاس ان هو كابتور دو بوزيسيون كيديتيكتي لنا لا بيس. اون فوا كديتيكتا لا بيس شنو تيوقع؟ هاد الفيران ا بلس كيخرج. دونك ا بلس كيخرج، نمشيو نجبوه بالعرض البطيء، غنمشي حتى تقاس الاس 3. ملي تقاس الاس 3 اش غادي يوقع؟ لاحظ معايا، كتقاس الاس 3 اوكي، كيرجع ليا الفيران، هاد الفيران هذا كيرجع ا موان، و غادي يخرج ليا البي بلس. لاحظ معايا، هذا راجعين او ميم طون، واحد راجع وواحد لاحظ. هذا كيوصل الاس 2 كيحبس، مي هذا خاصو حتى يوصل الاس 5 عاد يحبس. دونك كيوصل ليا الاس 5 وكيقلب بي موان، خصو يرجع ليا ليطا انيسيال ديالو. هذا هو الكايت شارج ديالنا. دونك كتجي اس 1 كيخرج اس 3، كيخرجوا لي واحد الفيران ا موان كيرجع، والبي بلس كيخرج كيوصل للاس 5 كيولي يرجع لليطا اللي كان فيها. دونك هو ا موان رجع، هذا هو وصل لي اس 5. ملي كيوصل لاس 5 دونك يرجع ليا ليطا انيسيال. دونك اول كيستيون عندنا هنايا، اول كيستيون شنو هي؟ لي زونطري اي لي سورتي. قلنا لي زونطري هما لي بوطون بوسوار اللي في الكورس. دونك عندنا اول اونطري هي البوطون بوسوار دي سي ايغريك، عندنا اس 1 اس 2 اس 3 et اس 4 لي كابتور دو بوزيسيون. دونك عندنا ا موان لي سورتي، ا بلس فيران كيخرج، ا موان فيران اي رونطري، بي بلس فيران اي سورتي، بي موان فيران اي رونطري. دونك عندنا 4 sorties et 5 et 6 entrées et 5. Donc on déclare les entrées ديالنا في tableau des entrées et des sorties. Donc عندنا نديرو حتى لادريساج. عندنا اس، عندنا دي سي ايغريك، دي سي ايغريك قلنا نسميوها اي 0.0. عندنا اس 1 اي 0.1، يعني تعلموا هاد الميثود راه مزيانه. اي 0.2 اس 3 اي 0.4 اس 4 et 0.6 et 0.5 et enfin S5 et 0.6. donc هادو هما لي زونطري ديالنا. دابا اورينا لي سورتي. لي سورتي قلنا عندنا ا بلس فين هي؟ اوكي ا بلس قلنا لي سورتي كنسميهم كي 0 كي، يا اما بكي اولا با. كي 0.0 كي 0.0 عندنا ا موان كي 0.1
point 1 et الفيران الثاني عندنا B plus نسميوه Q 0.2 et enfin B moins Q 0.3. donc هذا هو question ديالنا. Sur votre feuille d'examen, établir le tableau des affectations des entrées et les sorties nécessaires au fonctionnement du système. Donc, on a les entrées DCY, S1, S2, S3. Ce sont des boutons, ce sont des fins de course. Ce sont des fins de course. Donc, au DCY, bouton marche. Ok. Question 2. Établir sur votre feuille d'examen le graphe 7 niveau 2 complète le système. Donc, عندنا الجراف 7 كيفاش غادي نديرو. دونك نشوفو البروغرام ديالنا. اول حاجه نشوفو ليطا لي كونديسيون انيسيال. لي كونديسيون انيسيال خاص الفيران، هاد الفيران هذا يكون داخل وهاد الفيران هذا يكون داخل. دونك اس 4 خاصها تكون اكسيوني et S2 est actionné. S2 est actionné وحتى كتجي لا بياس S1 ونابوي على البوطون بوسور عاد كيتحرك الفيران. دونك اش غادي ندير؟ الفيران داخل لي فيران اون بوزيسيون انيسيال وتكون عندي واحد لا بياس S1 اي اكسيوني، هادي يمكن يخرج الفيران ونابوي على البوطون بوسور. دونك هاد حتى نابوي على البوطون حتى ديتيكتي ليا لا بياس هادي يمكن يخرج ليا الفيران. دونك لي كونديسيون انيسيال تكون عندي S1 S2 S4 et DCY. هادو هما لي كونديسيون انيسيال ضروري خصنا نديروهم. دونك عندنا خص تكون قلنا S1 خص تكون عندنا S1 fois S2 fois S4 fois DCY. دونك ملي يكونوا عندي هاد لي كونديسيون شنو غدير؟ تاكتيفا ليا واحد ليطاب. دونك الفيران قلنا خصو يخرج، دونك A بلس خاصو يخرج. هنا عندي A بلس. هنا إيطاب 1. دونك اوكي دابا مزيان. دابا الفيران خارج، الفيران خارج. دونك هو خرج وصل ليا حتى الاس 3. ملي تيوصل الاس 3 كيوقعوا ليا دو كونديسيون دو اكسيون او ميم طون. الفيران كيرجع، هاد الفيران ا موان كيرجع و ا بلس كيخرج. دونك اش غادي ندير؟ غادي ندير اس 3 غادي نفتح واحد كونفيرجونس اون اي. convergence en A. Des convergences en A. Soit ندير deux actions en même temps. يعني ندير واحد ليطاب وندير deux actions، soit نخدم هكا. دونك في الكايت شارج خدمنا بطريقة، اللي الكايت شارج اللي فات خدمنا بواحد الطريقة، ودابا غادي نخدمو بطريقة أخرى. يعني باش الدراري يفهموا شنو كنديرو كل مرة، باش ما يقولكش راه كنخدمو غير بهاد الميثود هادي نبقاو نخدمو بها ديما. لا، نخدمو بهكا وهكا. دونك من توصل ليا الاس ان، دونك خاص الفيران الاول خاص ا موان يرجع وخاص بي بلس يخرج. دونك هنا ا موان هنا بي بلس. نسمي هذه ايطاب 2.
دونك حنا نمشيو للبي بلس. دونك هذا دونك غيمشي لأ- حتى لين حتى يوصل ليا الاس، يوصل ليا الأ-. دونك يمشي ليا الأ-، يوصل الاس اللي هي الكابتور اللي كيديتيكتي بلي ان راه الفيران داخل. شكون هو كيديتيكتيه الاس 2. دونك يرجع ليا حتى الاس، حتى الاس 2. دونك حتى يوصل ليا الاس 2. اوكي يوصل الاس 2 يعني راه الفيران حبس. اوكي واخا. دونك الاخوان قلنا بلي الفيران هاد ا- غادي يرجع حتى الاس 2 وخاصو يحبس. علاش؟ حيت الاس هاد الكابتور اس 2 هو اللي كيديتيكتي، يعني كيديتيكتي لا بوزيسيون ديال هاد الفيران بلي راه يعني في ليطا غونطري. دونك نمشي للغرافسات ديالي. شنو غادي ندير؟ هو راجع حتى لين حتى الاس 2. دونك اس 2 خصو يمشي لواحد ليطا دروبو. قلنا حيت كونفيرجونس ديفيرجونس واي شنو كدير؟ كتبدا بايطاب وكتسالي بايطاب، كتبدا بايطاب وكتسالي بايطاب. دونك هاد ليطاب فيد، ايطاب فيد. دونك نمشي الفيران الثاني. الفيران الثاني شنو قلنا؟ كيخرج بي بلس حتى لين كيمشي بي بلس. دونك انا نعاودو كيمشي بي بلس حتى الاس 5. ملي كيوصل للاس 5 كيرجع ليا لموان. دونك هو يكمل كيوصل ليا الاس 5. شنو يعني؟ لا بياس راه حطها في ديك الطابل ديفاكياسيون، يعني تحطت في بلاصتها. دونك خصو يرجع لليطا انيسيال. دونك يمشي حتى الاس 4 حتى الاس 4 ويحبس. دونك مزيان نرسموها في الكراسات ديالنا. دونك هذه هي اس 5 يمشي لهاد ليطاب هادي ايطاب 3. قلنا يمشي هذا يرجع ا موان غنمشي ا موان تادير بي موان. دونك بي لا سوري هادي شويه حمقى. بي موان. دونك بي موان تالي حتى الاس، حتى الكابتور اللي ديتيكتيها شكون هو؟ هاد الكابتور هذا. دونك يرجع ليا حتى لين حتى الاس 4. دونك اس 4 انا اس 4 ويحبس. كتولي جي بي اس اخرى كيبقى يتعاود ستيكل هكا. هذا هو الكاي شارج ديالنا. دونك امشي انا الكراسات ديالي يمشي حتى لين حتى الاس 4. دونك ملي يوصل لاس 4 تكون هادي واحد ليطا دروبو. هاد قلنا الاي كتسالي بايطاب، كتبدا بايطاب وكتسالي بايطاب. دونك هادي هي ليطا دو روبو. ندير ديفيرجونس او اي. تقدر تخدم بهاد الميثود. هنا ايطاب 4، هنا 5، هنا 6. تقدر تخدم بهاد الميثود. تقدر دير اكسيون، دير ايطاب ودير حداها دو اكسيون. يعني يخرج مثلا في هاد الكراسات هذا عندك مثلا دو ايطاب دو ترانزيسيون. اعتذر ايطاب كيوقعوا فيها جوج ديال لي زاكسيون. مثلا هاد ليطاب هادي كيوقعوا فيها جوج ديال لي زاكسيون، راه نديكلاريهم بجوج هكا حيت كيخدامين او ميم طون. مثلا هذيك الا بلس لا عندنا الا موان و البي بلس. والبي بلس يمكن ندير هاد القضيه ولا يمكن ندير هاد القضيه ندير الاي اللي خرجتي راه مزيان. دونك هكا مزيان. دونك شنو غادي ندير؟ يعني غندير ان. دونك واحد ليطاب فري، يعني هادشي راه تحقق. يعني ليطاب 4 راه فري وليطاب 6 راه فري. يدوز لي الكرافسات ليطا ديالي. غيمشي الكرافسات نرجعو سيدي الكرافسات ديالنا ليطا انيسيال. دونك هذا هو كيتشارج ديالنا.
هذا هو الكي شارج ديالنا، وهذا هو الكرافسات ديالنا حنا خرجناه. يعني نتمنى الشرح يكون واضح وتكونوا استفدتوا شويه. المهم اذا كاين شي سؤال خليونا في لي كومونتير، ولا الا بغيتو نديرو هاد تي بي في لوجيسيال ديال بورطال مرحبا خليو في لي كومونتير، ما بغيتوش ندوزو لكي شارج اخرين. السلام عليكم.